جوج ماتشات، غنشوفو على التأهل ديال المنتخب الوطني المغربي اللي المدرب ديالو نبيل باها بولكير روسا. السلام عليكم خوت. سيدي، ملي تلعبو كل فريق لعب جوج ماتشات، غنشوفو على التأهل ديال المنتخب الوطني المغربي اللي المدرب ديالو نبيل باها بولكير روسا. المهم ندوزو الدراري هاد المجموعات. انا دابا بالنسبة لهادوك الثمانية الدراري اللي غيتاهلوا من 12 مجموعة اللي كيحتلوا الصف الثالث، حقيقة القضية صعابت بزاف، لان كلهم لاعبين جوج ماتشات وعندهم 3 النقاط حسب بوركينا فاسو، يعني تيبقاو جوج. كاينه كولومبيا عندها جوج النقاط مع هاد جوج ماتشات، وكاينه اوغندا يعني عندها نقطة واحدة، احتمال تربح تولي عندها 4، اخرى هي احتمال تربح عندها 4. المشكل ديال المغرب يا سيدي، المغرب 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 هو سيدي عند لاعب جوج ماتشات هادو ناقص 8 0 نقطة. تخيل دابا لا بغى يدوز، لا بغى يتأهل للدور الثاني، اش خاصو؟ خاصو يربح ب14 ولا 15-0 باش تولي عندو plus 4 ولا plus 3. وممكن احتمال نتسناو شي فريق مثلا هذا عندها الاخرى عندها 0، الاخرى عندها 0 3 النقاط، واخا تخسر كاع بواحد بقى عندها زائد 4. نكازا تا هما كذلك زائد 4 3 النقاط. السعودية ماركية 3، ماركين عليها 3. المغرب المدرب رجعنا لهاديك اللعيبة الدراري راكم عاقلين عليها، عرفتي ديك ديال يربح المنتخب، مبقيناش شفناها من 2019 ولا مني كانت كورونا، ديك المغرب يربح وخاص مصر تخسر وخاص طاليان تتعادل مع بوركينا فاسو والالمان تخسر ب15-1. راه هي هادي اللي وصلنا ليها دابا. ما عندي مين نقول يا اخي، برافو عليك. وقتيني تبغي تسكت الجمهور، ها انت شو تقلتي على راسك. ايوا هادشي هو اللي عطا الله الدراري. يلا كنا ونربي.